مرحبا يا حلوين، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا بالف خير. رجعنا لكم بفيديو جديد بعد قطعة 5 سنين. لا، 5 سنين يعني. 5. كم سنة؟ ب 2021 تركت، 22، 23، 24، 25، 4 سنين غياب. اوه، فرقت سنة يعني. المهم حبايبي، حاج تعملي هذه الحركات هبة. المهم هذا الفيديو على قناتي صح؟ يعني هدول هلا متابعيني؟ ايه متابعينك. معلش بس تتركينا شوي لحالنا. المهم حبايبي، اليوم الفيديو، اليوم الفيديو هو الكنز المفقود. شو يعني؟ ترى يعني حنجيب خاتم الزمرد، خاتم السلطانة هيام، تذكروا؟ حنجيب هذا الخاتم، تمام، ورح نخبيه بمكان ونعير دقيقة والثانية بدها تدور، لقته لقته، ما لقته إلى عقاب. شو هو العقاب؟ العقاب انها رح تاكل احدد فليفلة موجودة عندنا بالبيت. ما عجبني. لا شو الطش الكف. بنفكر بالعقاب، يلا okay. نحن حنعرفكم على ال location، لا تاخذونا هيا هي ما عم تحكي لانه نسيان الحكي يا غالي. okay شوفوا، شوفوا هي انت نسيانة عن جد. المهم ما اختلفنا. هلا نحن ال location تبعنا، شوفوا بعدي من هون. استغفر الله، ها بالصالون تقريبا شايفين، فما بعرف اذا مبين معاكم. هون رح يكون ال location، رح ناخذ هالخاتم، رح فوت اخبي ورح تطلع هيمي لبرا، بعدين رح اعدلها دقيقة تلاقي لقيته لقيته، ما لقيته الها عقاب. okay. والعكس صحيح. يلا مين انا رح بلش. يلا برا. يا الكاميرا شغالة؟ لما فتت هيك وانف بيها الكاميرا كانت شغالة؟ ايه هيا عن جد لبرا، مو ورا الكاميرا. لبرا لبرا يعني. يعني ايه لبرا لبرا، شو عم نلعب نحن؟ الله الله. شايفين هاد؟ انا رح هلا اخبي. تعال معي. هذا الخاتم. هلا انا رح اشغل، رح بلش تشغيل المؤقت مثل ما انكم شايفين، ورح اقلب الكاميرا وبلش اني اصورها هي وعم تدور. okay okay ان شاء الله. لا يلا. وهلا بدينا. يلا روحي ركض. انا حاسه بقلب الورد. لا شو دخلني هنا؟ انا شو دخلني؟ يلا الوقت بينقص، الوقت بينقص، الوقت بيخلص. يلا لازم تلاقيها، معك 40 ثانية. نور لا تطريني، لا تعدلي. شو هي ما عدلي؟ وين؟ لحظة. شو؟ يلا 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 حجة تحمل الورد، يلا يلا يلا. لازم انت لا ثابتة يا الحقيني. انا عم شوفك، لا مبينة انت واضحة معي. يلا انا هون مبينة. يلا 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 يلا، ها ها لا تزعلي، ها هاي جيت لعندك. يلا ياها يلا. إيه، عرفت. يلا عرفت هون. يلا هون. يلا هون. يلا ما انا هون، معك 8 ثواني، 8 ثواني. انت بتخسري، انت بتخسري. لك وين طلعتي؟ خلص الوقت، خلص الوقت. خاتم ثاني بيمشي. لا تعي لهون، تعي لهون. طيب تعي فرجيني. طلعه لازم. شيلي هذا المؤقت، شيلي وقفي. okay. لازم اطلعه؟ طبعا لازم تطلعيه. طيب ماشي. لك انت تدوري عليه يعني؟ بعدي. طب فرجيني. ترررم تررم تررم. انا خطرني دور هون بس ما بدي. تررم تررم تررم. لك العقاب يا غالية. طب ماشي هلا انا رح اخبيه بمكان افضح عرضك فيه. ثواني شوي لازم افكر. عرفت. تعال. رح اكبس. يلا بعد 1 2 3. يلا نور اتركي ورداتي بحالهم. اكيد ما حتخبيهم بنفس المكان. يخرب زمانك. وين وين وين؟ لا يلا 20 ثانية. كيف؟ لا كان بدها الذكاء. كيف؟ يا جماعة وهي تعاقبت واخذت ورد. يلا bye. تعي هون هات الورد، هات الورد. انسى العقاب، ترى رح نعاقبها. وشوفوا استنوا، خليكي خليكي. ليه هيك يعني؟ ما فهمت شو هالحظ اللي علق. انا خبيته بمكان توقعت انه بعمرها ما تعرف شو هذا المكان اللي خبيت فيه الخاتم. شو عم طلع لي من البراد؟ يلا عضة واحدة معلش. هذا ايش هاد؟ لك عادي. هذا يبسان ما بدي. يلا عضيها. لازم دائما تكوني مثلي ذكية. هي قعدت ساعة، لك انا استغربت يا جماعة، صرت 7 ثواني وهي لساتها بنفس المكان. شو الغباء. المهم لهون بيكون خلص الفيديو. انهي الفيديو يا غالي. ما طلع حد صح؟ بالعكس كثير نار. خلص يا جماعة، نشوفكم ان شاء الله بفيديو جديد. Bye bye.